اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل موديل بسيط وسهل للمبتدئين. احد متابعي القناه بعتت لي صوره لموديل غرز مربعات، لسه مبتدئه ولسه بتتعلم، وطلبت مني ان انا اعمل الموديل ده. هو موديل سهل جدا لاي حد مبتدئ. هيكون معانا ايه النهارده؟ معانا سلسله معدن، السلسله اللي هي بتتركب في الشنطه. طول السلسله 1.25 متر، ومعايا كمان قفل مسطرة او اي قفل متاح معاكي. القفل ده بيكون عبارة عن قطعتين، وفي 3 مسامير بيكونوا مع القفل بيتركبوا في النهاية، 3 فتحات للمسامير، وحلقتين من المعدن او الجانش، فلازم يكون نفس مقاس الشبكة. ومعايا طبعا خيط السلسلة او مكرمية البوليستر، سمك الخيط تقريبا 4 ملم. الشبك اللي هستعمله النهاردة هو شبك مربعات صغيرة 3 ملي. طول الشبك 41 سنتيمتر، والعرض بالجوانب هيكون 45 سنتيمتر. عرض الشنطة عامة هيكون 22 سنتي. الجوانب أو عمق الشنطة هيكون 4 سنتيمتر. هستعمل مقص، ولاعة، علامات من البلاستيك، وقلم ماركر. يفضل يكون معاكي إبرة تنظيف احتياطي، بس أنا مش هستعملها وأنا بشتغل في الشنطة. أول حاجة بسحب الخيط، وبعدين بقص الخيط. ممكن أسحب متر أو أقل شوية، وبلسع طرف الخيط. بلسع طرف الخيط بسرعة لغاية لما يكون شبه إبرة التنظيف أو إبرة عريضة شوية. لو بترتاحي وبتحبي تستعملي الإبرة أوكي، مش مشكلة، بس الإبرة بتضغط شوية على البلاستيك لو في ازدحام في الخيوط أو مكان هدخل فيه أكتر من خيط. أول حاجة هنا بشوف أول صف من المربعات موجود في الجنب، الصف ده، وبرسم خط طويل على طول الصف من الناحيتين. لما بوصل لآخر مربع هنا في الصف أبدأ أرسم خط بالعرض وأكمل بيه لغاية الناحية التانية. من الناحية التانية هرسم خط طويل زي الخط اللي رسمته في أول جنب، وهكمل بيه لنهاية الشنطة. هكمل بيه كمان لغاية الجوانب، يعني أنا هنا هعدي المنحنى وأكمل الخط لغاية نهاية الشنطة. خلي بالي إن أنا ماشية على نفس الخط. الخط الأسود اللي من كل ناحية ده بالنسبة لي بيحدد لي المساحة اللي أنا هشتغل فيها الغرز. هشتغل جواها الغرز، يبقى أنا هشتغل غرز جوه الخطوط السوداء بالطول وبالعرض. انا هنا رسمة ايه؟ مستطيل ناقص ضلع. طيب اول حاجة عندي هجيب العلامة واحطها في اول مربع موجود في زاوية المستطيل، وابدأ اعد من اول مربع عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الصف التاسع هحط علامة. بعد ما احط العلامة في اول صف هعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واحط العلامة في الصف التاسع. هكرر نفس الخطوات، بعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9، المربع رقم 9، واحط فيه علامة واكمل كده لغاية نهاية الصف. وصلت لاخر مربع في الزاوية بحط العلامة. العلامات دي هتكون فيها صفوف بتشترك فيها الغرز مع بعضها،
فهسحب دلوقتي الخيط وادخله في تاني مربع موجود فوق مربع الموجود في الزاوية المستطيل اللي انا رسمتها في الاول، وادخل الخيط في تاني مربع بالعرض واسحب الخيط. هاجي عند المربع التالت بالطول اسحب الخيط، واجي عند المربع بتلاتة بالعرض هسحب الخيط. هكمل بنفس الترتيب، مربع 4 بالطول مع المربع 4 بالعرض، وبعمل غرز مائلة. هفضل استمر واكرر الغرز بنفس الترتيب لغاية لما اوصل للمربع رقم 9 عند العلامة اللي لونها لبني. وصلت لعلامة لونها لبني، هبدأ ارتفع بالغرز. يبقى انا مش هشتغل في الخط الاسود، لا انا هطلع فوق في المربعات الموجودة في الصف ده. لو انا هعد المربعات دي هلاقي ان انا وصلت هنا رقم كام؟ 9. 9 مربعات بالطول و9 بالعرض. فهكمل الغرز دلوقتي. هبدأ بقى اشتغل بالعرض وابدأ هنا اشتغل بالطول، ونفس نص الغرزة اللي عملتها المثلث ده هكرره مرة تانية. يبقى انا عندي غرزة مربعة، الغرزة دي معمولة على 9 مربعات بالطول و9 بالعرض، وهكمل الغرز لغاية لما يقفل المربعة. كده الغرزة اكتملت، وده شكلها. بدأت عند العلامة البينك وانتهت عند العلامة اللبني. لو انا هعد هلاقي ان هما 9 مربعات بالطول وبالعرض من كل ناحية. يبقى ده شكل الغرزة الاساسي. هنوضح مع بعض النمط، والنمط ده اللي هنكمل بيه كل الغرز في باقي الشنطة. اتجاه الارقام واتجاه الغرز هيتغير بعد كده. اسيب مربع فاضي وادخل الخيط في تاني مربع بالعرض واسحبه في تاني مربع بالطول وبنزل لتحت. باجي بقى عند المربع رقم 3 بسحب الخيط بالعرض وبعد كده بالطول، وبدخل الخيط في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة الأولى، واكمل بنفس الترتيب. بكرر نفس الغرزة ولكن في اتجاه مختلف، ولاحظ ان الصف اللي فيه العلامة اللبني الصف ده بتشترك فيه الغرز مع بعضها.
وصلت المربع رقم 9 عند صف العلامة الصفراء. بعد كده هبدأ أنزل لتحت، أشتغل بالطول لتحت. فهسحب الخيط دلوقتي في المربع ده بالطول، وانزل تحت عند الخط الأسود واعمل الغرز بنفس الترتيب. يبقى أنا خلي بالي من الصفوف اللي فيها العلامات، لأن أنا عندها ببدأ أغير اتجاه الغرز وأشتغل بالطول. هكمل الغرز لغاية لما اوصل لاخر مربع موجود في الصف هنا، وفي مربع هيكون فاضي مش هشتغل فيه. هي الغرزة كده لازم يكون في مربع فاضي من ناحيتين، من الناحية دي ومن فوق كمان. طيب يبقى الغرز هنا انتهت عند الصف اللي فيه العلامة، وهنا برضو اشتركت فيه العلامات. هكمل نهاية الصف ولكن عكس الاتجاه، كل غرزة هتكون عكس اتجاه الغرزة اللي قبلها. لما اجي اطلع فوق هبدأ من اول هنا، من المربع اللي انتهت فيه الغرزة الاولى بالعرض، بعد كده اشتغل بالطول، هدخله في تاني مربع بالطول، وبكمل المربع الثالث بالعرض مع المربع الثالث بالطول، وهكمل بنفس الترتيب لغاية لما ينتهي المربع على 9 مربعات بالطول وبالعرض. هبدأ بعد كده اعمل الغرزة الرابعة. الغرزة الرابعة اخلي بالي ان هي هتبدأ في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة الثالثة، ومع المربعات اللي انتهت فيها الغرزة التانية، المربع التاني الموجود تحت. دايما طرف الخيط بيتكسر وده عادي، وانا بشتغل بحدده مرة تانية، كل ما يضعف او يتكسر معايا برجع مرة تانية واحدد طرف الخيط. بعد ما بحدد طرف الخيط وبيرجع زي الاول، برجع اكمل الغرز في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة التالتة والغرزة التانية بالطول وبالعرض.
لما بستمر في الغرز خلاص مش بحتاج ان انا اعد كل شوية 9 مربعات بالطول وبالعرض. بكمل الغرز حسب المربع اللي قبلها والمربع اللي بعدها، بعرف بالظبط المساحة اللي انا هشتغل فيها، يعني بتكون واضحة مع تكرار الغرز. بكمل مربعات الغرز بنفس الطريقة، كل مربع بتكون الغرز في عكس اتجاه الغرزة اللي قبلها، سواء ده كان بالطول أو بالعرض. وخلي بالي من العلامات، التقسيمة اللي أنا قسمتها في الأول، كل علامة بتكون عندي صف بتشترك فيه الغرز مع بعضها. ده شكل الغرز لما اكتملت لغاية نهاية الصف. الغرز أخدت الشكل ده وما عملتش غرزة مخصوص للقاعدة. ونخلي بالنا من شكل المربعات، اكتمل لغاية النهاية ما عدا الجزء بتاع المنحنيات. هنا المربع متاكل من الجزء ده ومن الجزء ده، ومن الناحية التانية المربع متاكل. طيب لما كملت الصف للآخر هلاقي متبقي معايا 8 مربعات بالطول مش 9، وهكمل عليه غرز مائلة. اما الجزء المتاكل ده فالافضل ان انا اعمل الغرزة بشكل طبيعي واسيب الجزء ده فاضي في الاخر خالص. الجزء المنحنى ده بكمله في الاخر، بلاش ابدأ بيه عشان ما اتلخبطش. نيجي هنا عند العلامات، خلي بالي هنا ان كل علامة كونت عندي صف بتشترك فيه الغرز المربعة مع بعضها. العلامات دورها ان هي هتحدد وتقسم الغرز، كل واحدة تكون قد التانية بالظبط. بجهز الحلقة المعدنية، بحطها على البلاستيك وابدأ اربطها وبدخلها في المربعات اللي تحت وفوق الحلقة المعدنية. بمسك طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية وبدخله ما بين غرز الربط. خلي بالي ان الحلقة المعدن هتكون في النص بالظبط، ونفس الغرز اللي انا بعملها في الجنب هي هتكون زيها بالظبط من الناحية التانية. لازم الاتنين يكونوا واخدين نفس الشكل. بعد ما ربطت الحلقة المعدن هاجي عند المربع الكبير الموجود فوق ده، هسحب الخيط واعمل هنا غرز بميل. المربع الكبير ده بدخل في خيط فيه مرتين دلوقتي، وهو ياخد اكتر من كده وهنشوف بعد كده ازاي. وهكمل هنا الغرز بميل. الغرز بدخلها في طرف البلاستيك، وبعد كده هلاقي ان انا عندي الغرز الربط الحلقة المعدنية هدخل فيها الخيط، او هكمل فيها الغرز المائلة في مربعات غرز ربط الحلقة المعدنية. وهكمل الغرز لغاية لما اغطي البلاستيك تماما. يعني أنا دلوقتي بدخل الخيط فين؟ بدخله في المربع اللي ربطت فيه الحلقة المعدنية. هنا بيحتاج ضغط شوية وبيحتاج ان الخيط يكون رفيع علشان اعرف ادخله. بكمل لغاية لما بوصل لمربعات ربط الحلقة المعدن. شايفين انتهت هنا عند مربعات اللي فيها الغرز، وبرجع اكمل تاني الغرز بنفس الميل. اركز على طرف البلاستيك ان انا بدخل فيه طرف الخيط،
وبحافظ على ميل الغرز، مغيرش ميل الغرز علشان ما يغيرش من شكلها في الاخر ويكون شكلها مش حلو. فبكمل الغرز على نفس الميل، بتبدأ من الطرف وبتنتهي عند غرز ربط الحلقة المعدن. وبوقف فين بالظبط الغرز؟ بوقفها في النص. ودايما الخيط بيتكسر، كان بيجيلي سؤال انا الخيط بيتكسر معايا اعمل ايه؟ لو ما عندكيش صبر استعملي الابرة، بس انا بفضل ان انا استعمل الخيط لوحده واحدده زي الابرة بالظبط. برجع اكمل الغرز بنفس الميل وبنفس الاتجاه، وهنا هدخل الغرزة في اخر مربع موجود في ربط الجنش. بعد ما انتهي من الغرز حوالين الحلقة المعدن هتكون الغرز بعد كده اسهل. هكمل في نفس الصف وبنفس التسلسل، مفيش اي حاجة هنا صعبة بتوقف الغرز او مفيش ضغط على البلاستيك. هكمل بنفس الترتيب وبنفس التسلسل لغاية لما اوصل لنهاية الصف. وصلت لنهاية الصف، هتبدأ الغرز شكلها يتغير وهتنتهي في الغرز اللي فيها المربعات اللي هي موجودة في الشنطة الأساسية. هيبدأ برضو الميل يتغير، الميل هيبقى نازل لتحت شوية، فهكمل بالترتيب على المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة، والميل هيفضل يتغير لغاية لما يوصل لخط مستقيم. نفس اللي عملته في النص الأول من الغرز بالظبط هكرره في النص التاني، والمربعات الموجودة في النص بتشترك فيها الغرز مع بعضها وهتبدأ فيها الغرز الجديدة. يبقى أنا عندي هنا نصين هيكونوا متطابقين بالظبط في ترتيب الغرز وفي شكل الغرز، ولازم يكونوا زي بعض بالظبط عشان يكون في النهاية الشكل كويس ومظبوط. ممكن تبداي الغرز التانية من اول فوق خالص من فوق الجنش، وممكن تبداي من تحت. انا هنا بدأت من تحت اكمل الغرز علشان متبقي معايا خيط. المهم تكون الغرز في النص التاني متطابقة مع النص الاول. وصلت لغاية فوق، بكرر الغرز زي الغرز اللي عملتها في النص الاول. بركز قوي وانا بشتغل ان الغرز اللي انا بعملها دلوقتي متطابقة مع النص التاني من الغرز، فبخلي بالي ان انا بكرر نفس الغرز بنفس الترتيب علشان النصين يكونوا زي بعض بالظبط.
المربع الكبير الموجود فوق ده دخلت فيه 4 خيوط. هو المربع عريض وكبير، فدخلت فيه 4 خيوط وهيستحمل معايا، مش هيجراله اي حاجة. وده هيكون شكل الغرز في الجنب، ولازم تكون من الناحية التانية في الجنب التاني نفس الشكل. بقص طرف الخيط وبلزقه بالنار، وبكده هيكون ثابت مش هيتفك معايا. هاجي بعد كده اكمل الغرز اللي في المنحنى. طبعا طرف الخيط لازم يتلسع بالنار علشان ما يسرفلش. كملت انا او بدأت عملت الغرزة من فوق بشكل طبيعي، وجيت عند المنحنى وقفت وسبت الغرز للاخر. طيب انا دلوقتي هكمل الغرز على قد ما موجود معايا من مربعات في المنحنى. هتكون متاكله، هيكون شكلها مش طبيعي زي باقي المربعات، عادي مش مشكله. ده يعني مش هيأثر بشكل سلبي على شكل الغرز في النهايه، لان دي تكمله للغرز، ومع الربط هيكون في الاخر شكلها طبيعي. يبقى انا بكمل غرز بنفس الترتيب، بس بدخل طرف الخيط في المربعات الموجودة في المنحنيات، وبعد كده بكملها بالشكل العادي اللي أنا كملت بيه المربع أو بدأت بيه المربع. وده هيكون شكلها. الخيط يبدو إن هو طالع برا المربع، بس مع تكملة الغرز الشكل هيرجع يكون أحسن من كده. بعد ما انتهيت من غرزة المربع هعمل غرز بميل. هتبدأ في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة، وبحدد لها الميل هنا من تالت مربع، وبعد كده بكمل بالترتيب. الفكرة ان انا بحدد الميل بتاع الغرز كلها من اول هنا بالظبط، وبكمل في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة. لو الميل ازيد من اللازم بيحصل تزاحم في الخيوط، ولو الميل اقل من اللازم بيحصل وضوح للبلاستيك. البلاستيك بيبقى باين، فبراعي ان الميل يكون مظبوط من الاول، ويكون البلاستيك مش باين، وشكله يكون طبيعي وكويس. وطبعا بكمل في المربعات الموجودة في طرف البلاستيك والمربعات اللي انتهت فيها الغرزة المربعة. حصل في الجزء ده تزاحم الخيوط، انا ممكن اسيب مربع واحد زي ده كده مثلا مشتغلش فيه، باجي في المربع اللي بعديه واكمل غرز، لان الجزء ده كان جزء ضيق وكان الميل عامل زحمة في الخيوط. طيب وصلت لنهاية السطر، هبدأ دلوقتي اكمل الغرز على المربعات الموجودة في المنحنيات. بخلي بالي من نقطة ان انا بتحكم في الميل في الجزء ده. يعني ايه بتحكم في الميل؟ يعني دلوقتي الغرزة واخدة معايا شكل مستقيم، بكمل الغرزة بشكل مستقيم. طب لو انا عايزة ازود الميل، برجع ادخل الخيط مرة تانية في نفس المربع من فوق، ويجي عند المربع الموجود في طرف البلاستيك بدخل الخيط مرة واحدة. هل ممكن ادخل الخيط مرتين في طرف البلاستيك؟ لو عندي مربع كبير في المنحنى ممكن ادخل الخيط فيه مرتين. باجي هنا المربع اللي بعده من فوق بدخل الخيط مرة واحدة. هاجي من تحت عندي مربع كبير هدخل الخيط فيه مرتين. هرجع دلوقتي هطلع فوق هدخل الخيط في المربع مرة تانية. لو ناخد بالنا ان انا بدخل الخيط مرتين في كل مربع من فوق، ومن تحت بدخله مرة، ومرة ساعات بدخله مرتين. لما بدخل خيط مرتين في طرف البلاستيك ده بيكون بسبب ان انا عندي مربع كبير. بعد كده خلاص الميل مظبوط، همشي بتسلسل طبيعي وهكمل مربع واحد من فوق ومربع واحد من تحت بدخل فيهم الخيط، وهكذا لغاية لما اوصل للنص بالظبط.
العلامة الزرقاء دي هي نص البلاستيك بالطول، نص شبك البلاستيك بالطول. فهعمل فيها آخر غرزة مايلة، بعد كده هبدأ أرتفع بالغرز لفوق وأكمل الغرز المايلة لفوق. يبقى أنا هوقف هنا، وشايفين الخط اللي موجود في نص الشنطة ده الموجود ما بين الغرز ده هكمله بالغرز المائلة، وهوقف عندها الغرز تكون تكتمل عند الجزء ده وتقف عندها، بحيث ان هي تديني في الاخر شكل متناسق ويكون خط في النص بالظبط بالطول واضح عندي. وده هيساعدني كمان لما اجي اركب القفل المعدن ان هو يكون في نص شبك البلاستيك بالطول. من الناحية التانية بكرر نفس الغرز وبتشترك مع بعضها في نفس المربعات الموجودة في النص بالطول. بكرر نفس الغرز هي وهنشوف هيكون شكلها عامل ازاي لما تكتمل. ده كده شكل الغرز المائلة لما اكتملت مع المربعات الموجودة فوق. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا هغطي الطرف البلاستيك بغرز على اطراف البلاستيك. بدخل طرف الخيط في كل مربع موجود في الطرف وبسحبه من الناحية التانية، وبلف الخيط حوالين اطراف البلاستيك لغاية لما اغطي البلاستيك تماما من كل ناحية. بتبقي معايا هنا المنحنى ده مختلف عن المنحنى اللي عملته قبل كده. بكمل في الغرز في الفراغات الموجودة في المنحنى قدر الإمكان. بحاول إن أنا أقفل المربع بشكل طبيعي، بس هو هيكون شكله متآكل بسبب وجود المنحنى ده. مش هيأثر بشكل سلبي في النهاية، هيكون شكله طبيعي. يعني هنا مثلا بدخل الخيط مرتين في مربع واحد بس عشان أقفل المربع بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. بعد ما انتهيت من آخر غرزة موجودة في المربع برجع هنا أكمل الغرز في المنحنى. بحدد الميل في أول 3 مربعات من فوق، بعد كده بكمل الغرز بنفس التسلسل لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وصلت المربع موجود في زاوية البلاستيك، بدخل فيه الخيط مرتين علشان أحافظ على نفس ميل الخيط، وبوصل كده لآخر غرزة موجودة في الجوانب. قلت قبل كده ان انا لما وصلت للصف الاخير من المربعات كان متبقي معايا 8 بالطول مش 9 زي ما عملت في كل المربعات. فهعمل فيها غرز مائلة حسب ما موجود معايا من مربعات، وهي مش هتأثر في النهاية. يعني 8 مربعات مش هيغير كتير من شكل الغرز اللي احنا اشتغلنا بيها 9 بالطول و9 بالعرض.
فده هتكون على 9 و8، فمش هيأثر. شكل الغرز هيكون شكلها طبيعي في النهاية. فهكمل الغرز المائلة على المربعات الموجودة عندي في الطرف البلاستيك وفي المربعات اللي انتهت فيها غرز الجوانب لغاية لما أقفل المستطيل. بعد ما انتهيت من عمل الغرز الأساسية في الشنطة، بعمل غرز على أطراف البلاستيك في المنحنى. المنحنى بتكون فيه مربعات كبيرة، والمربعات الكبيرة دي بدخل فيها الخيط مرتين علشان أغطي البلاستيك تماما. ولما بوصل لمربع واحد صغير بدخل فيه الخيط مرة واحدة واسحب الخيط من الناحية التانية علشان أغطي البلاستيك تماما. الغرز على أطراف البلاستيك بتكون من الناحيتين، من الطرف اللي هو اللي جوه الشنطة ومن الطرف من عند القلاب كمان. بس اللي عند القلاب أنا مش بكمل للنهاية، بعمل بس جزء صغير من الجوانب علشان أسيب مساحة للربط. الجزء الأخير المهم هنا هو تثبيت أطراف الخيط. ازاي بثبت طرف الخيط؟ بحرق طرف الخيط بالنار وبلزقه مع الخيوط التانية. ودايما قبل ما اركب البطانة لازم اتأكد ان مفيش خيط موجود مش لازق. لازم اتأكد كويس قوي ان كل الخيوط ملزوقة، كل الخيوط ثابتة معايا، مفيش اي احتمال ان اي خيط ممكن يتفك بعد كده. ودي حاجة لازم براجع عليها وبتأكد منها اكتر من مرة قبل ما اخيط البطانة. بعد ما انتهيت من الغرز وانتهيت من تقفيل وتثبيت أطراف الخيوط، ببدأ دلوقتي أجهز قماش البطانة وأحط عليه شبك البلاستيك ويقص القماش ويبعد 2 سنتي أو 3 سنتي عن البلاستيك. بعد ما انتهيت من قص القماش بثبت أطراف القماش بمشبك أو بدبوس من كل ناحية، وبسيب جزء واحد بس اللي أنا هخيطه ده مش بحط عليه المشبك. بعد ما بثبت المشابك بقلب الشنطة واجيب ابرة وخيط ملابس وابدأ ان انا اتني طرف القماش واخيط
البطانة مع البلاستيك. مش بقص الزوايا في الاول، زوايا البطانة بسيبها في المرحلة دي، لان انا بقص على قد ما انا محتاجة علشان اتني القماش واخيط البطانة، ومش بقص ازيد من اللازم، يعني قد ما انا محتاجة بالظبط. لو محتاجة ازود ملي واحد بزود ملي واحد، بلاش ان انا اقص بزيادة علشان ده ما يبوظش البطانة. فبرجع تاني هنا بتني القماش بشكل احسن وارجع اكمل الخياطة. هنا حسيت ان في لسه قماش عايز يتقص من الزاوية، بقص حتة صغيرة جدا على قد ما انا محتاجة علشان اتني القماش، وبرجع تاني بكمل الخياطة. وده اصعب جزء في خياطة البطانة، جزء الزوايا. الباقي كله سهل جدا، يعني الجزء اللي عند القلاب والجزء اللي من جوه بيكون سهل. هو الجزء اللي عند زوايا الشنطة ده بيكون محتاج تركيز، وان انا اقص الزوايا على قد ما انا محتاجة بالظبط علشان اتني القماش. كل ما بوصل لجنب من الجوانب بشيل المشبك واتني القماش واكمل خياطة. بكمل الخياطة في باقي اجزاء الشنطة كلها بنفس الطريقة لغاية لما تكتمل عندي البطانة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. اتخيطت البطانة من كل ناحية، وده هيكون شكلها. بعد ما بخيط البطانة كويس بقوم بالخطوة اللي بعد كده، وهي خطوة ربط الجوانب. بدخل طرف الخيط في اول مربع موجود في الزاوية، واسحب الخيط واسيب جزء صغير من جوه. بعد كده بدخل طرف الخيط في المربع المقابل ليه واشد الخيط. هاجي بعد كده اجي اربط المربع اللي بعديه، بدخل
طرف الخيط في المربع اللي بعديه، باجي عند المربعات الكبيرة الموجودة في المنحنى بتعامل مع المربع الواحد ان هو مربعين اتنين، يعني بدخل فيه الخيط مرتين علشان اغطي البلاستيك تماما. بسحب هنا الخيط مرة تانية في المربع الصغير، باجي عند المنحنى بدخل الخيط مرة تانية، شايفين بالشكل ده. وطرف الخيط انا ماسكاه بايدي من جوه علشان هيدخل ما بين غرز الربط لغاية لما يختفي تماما. بكمل هنا الربط بنفس الطريقة، بدخل الخيط مرة واحدة في مربع صغير، باجي عند المربع الكبير الموجود في المنحنى بدخل فيه الخيط بالشكل ده، وارجع من الناحية التانية ادخل الخيط مرة واحدة من هنا، وارجع تاني للمربع الكبير الموجود في المنحنى ادخل فيه الخيط مرة كمان واشد الخيط. لما اوصل للمربعات الصغيرة بدخل فيها الخيط مرة واحدة سواء من الناحية دي او من الناحية دي، بشد الخيط على مربعين اتنين. وزي ما احنا ملاحظين ان طرف الخيط اللي من جوه ده بيدخل ما بين غرز الربط. لو الخيط ريح مش مشدود كويس بجيب إبرة التنظيف، ويفضل طبعا ان هي تكون معدن ما تكونش بلاستيك، وابدأ ان انا اشد الخيط كويس لغاية لما يتشد بطريقة كويسة، بعدين برجع اكمل الغرز. لما انتهيت من ربط الجوانب مع بعضها ووصلت كده لآخر غرزة بتربط الجنبين مع بعض، بطلع فوق عند الزاوية البلاستيك دي واعمل غرز على اطراف البلاستيك زي اللي عملتها قبل كده علشان اغطي البلاستيك تماما. في عندي طرف خيط يفضل ان انا ادخله ما بين الغرز على اطراف البلاستيك. بعد كده برجع اعمل برضو غرز تانية على اطراف البلاستيك في الجزء الخاص بالجوانب عند الجانش. يبقى هي الفكرة ان انا بغطي البلاستيك من كل ناحية وبعمل غرز على اطراف البلاستيك. وصلت عند الجزء ده، باجي هنا برضو بعمل غرز على اطراف البلاستيك من فوق الجانش، وعندي هنا كمان مربعات كبيرة فهدخل فيها الخيط مرتين لغاية لما اغطي البلاستيك تماما. هوقف عند هنا علشان اعرف اربط الجوانب مع بعضها. هقص طرف الخيط واحرقه بالنار وارجع اكمل تاني ربط الغرز، بس هدخل طرف الخيط ده هنا من جوه. هكمل الغرز وهشد طرف الخيط من جوه واكمل الربط الجوانب مع بعضها. مهم قوي ان طرف الخيط ده ما يبانش ويتشد كده ما بين الغرز. هو هنا طلع بره فهزقه من جوه باستعمال ابرة التنظيف. بعد كده هكمل الربط زي ما احنا شايفين وزي ما عملنا في الجوانب التانية.
بعد ما انتهيت من الربط بعمل غرز على اطراف البلاستيك من الجنب زي ما عملت في اطراف البلاستيك من جوه ومن عند القلاب. هنا بكمل الغرز على اطراف البلاستيك علشان اغطي البلاستيك تماما بالخيط. بكمل للاخر، وصلت هنا لاخر غرزة، بقص طرف الخيط وبلزقه مع الخيوط التانية بالنار، وبعد ما بلزقه برجع اكمل خياطة البطانة. كده اكتملت كل الغرز واكتملت خياطة البطانة، وده هيكون شكلها جميل جدا. وهيتبقى معايا من الخيط جزء صغير. الجزء ده ممكن اعمل بيه بعد كده حاجة صغيرة او يدخل في لون تاني مع شنطة. هنا في النص بالظبط هبدأ اركب القفل، قفل المسطرة او اي قفل موجود عندك متاح، بضغط عليه وبخليه في النص. بعد كده بقلب القفل من الناحية التانية وبدخل برضو البطانة من جوه، لو في جزء طلع برا بدخله جوه. ومعايا 3 مسامير بربط كل مسمار في الفتحة بتاعته وأثبت القفل واضغط عليه كويس. ربطت ال3 مسامير، هجيب الجزء التاني من القفل واركبه، وابدأ دلوقتي احدد له مكان مناسب علشان اركبه في الجزء التاني من الشنطة من جوه. بقفل الشنطة كده وبضغط عليه وببدأ ان انا اثبت الجزء التاني من القفل. ليه طرفين من المعدن بضغط عليهم من جوه من تحت البطانة لغاية لما اثبت الجزء التاني من القفل. كده الشنطة قفلت بشكل مريح وبشكل لطيف وشكلها كويس. اخر خطوة معايا هي تركيب السلسلة المعدن في الحلقات الموجودة في الجنب. الحلقة دي اسمها حلقة سهلة، بتكون مفتوحة بيدخل فيها السلسلة بسهولة، وده هيكون شكل الشنطة معانا في النهاية. شنطة سهلة جدا، الغرز فيها سهلة وبسيطة لأي حد مبتدئ لسه هيبدأ يتعلم يشتغل على شبك البلاستيك. نخلي بالنا في ربط الجوانب ان الربط يكون ماشي بنفس الترتيب من كل جنب علشان ما يحصلش اي خلل بعد كده يظهر معايا في النهاية بعد ما اربط الجوانب مع بعضها. بكده يكون انتهى فيديو النهاردة. اشكركم جدا على المشاهدة، وسعيدة جدا بآرائكم، وسعيدة جدا بتعليقاتكم، وسعيدة كمان بطلباتكم اللي بتطلبوها مني ان انا انفذ موديل معين. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.